سبيل الرشاد، قناة سلفية دعوية على منهاج النبوة. ولما أمرهم باتباع يعني إن الإنسان له أن يأكل مما أحل الله له من رزق الله له الحلال، والأكل ما هو هواية، الأكل حاجة، فيأكل ما يقيم بنيته صلبه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه. فإن كان لا بد فاعلا أن يزيد فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. وجاء في الحديث أيضا: إنا لا نأكل حتى نجوع، وإذا أكلنا لا نشبع. قال صلى الله عليه وسلم: المؤمن يأكل في معي واحد، مصير واحد يعني، والكافر يأكل في 7 أمعاء. وقال: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن. وأضر شيء على الناس إدخال الطعام على الطعام قبل الانهضام، هذا الذي يجلب لهم الأمراض والآفات والنقص. لما قيل لابن عمر رضي الله عنهما في زمانه: وسع الله على المسلمين وكذا كذا كذا، ألا نأتيك بجوارش، يعني حلوى؟ قال: إني أدركت أقواما يجوعون أكثر مما يشبعون. كان النبي صلى الله عليه وسلم عنده أناس من أصحابه فقدم لهم طعام يسير، فتقدم رجل مشرك وأكل الطعام كله. قال: إن الكافر يأكل في 7 أمعاء، والمسلم يأكل في معي واحد. قال: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن. ومرة أخرى جيء بطعام فدفع الشيطان طفلا ليأكل بدون تسمية، فكف النبي صلى الله عليه وسلم يده وقال: سم. فأكل بهدوء ما في شره ولا شيء. فأرسل الشيطان جارية بنت ونفس الشيء، فكف يدها. قال: إن الشيطان يستحل الطعام أن لا يذكر عليه اسم الله، وأنه يأكل مع الإنسان إذا لم يذكر اسم الله على طعامه، ويشرب معه إذا لم يذكر اسم الله على شرابه، وحتى يجامع معه أهله إذا لم يذكر اسم الله على جماعه. وقد قال صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم حين يأتي أهله يقول: بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فولد بينهما ولد، يعني من هذا الجماع، لم يضره الشيطان. فالأكل من أجل إقامة البنية، من أجل إقامة الصلب، من أجل أن يستعان به على طاعة الله، ما هم من أجل الهواية، هواية الأكل، ولا التمتع والاستكثار والتذوق من هذا وذاك. والنفس إذا أقنعت قنعت، وإذا تركت شرحت. والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل ب3 أصابع، ما يأكل بيده راحته وأصابعه. هذا على قول ابن سعدي رحمه الله، أن الأكل لإقامة البنية. نعم.